شكوى رسميه للاتحاد الاسيوي؟ اي قدمنا شكوى رسميه، لكن خالد تعرف انت الشكوى الرسميه يعني لا تسمن ولا ليش؟ بالعكس اسجل موقف يعني. سجل موقف، تسجل موقف اخو، على ما تسجل موقف اخو، كل الدنيا قالت تنظلم العراق، يعني على شنو اسجل موقف؟ بس تادز كتاب؟ لا القصد لا هو صح صار عتب ايضا من الاعلام باتجاهنا، لكن هذا شيء روتيني، عمل اداري روتيني يعني يصير بي. لكن انت شو الفائده؟ انا قدمت وما حد دافع عني، يعني قدمت هذا. انا بالنسبه لي يعني ما اعرف انه كلام ممكن ينقال او صعب ينقال، لكن المعروف علي يعني دائما يعني ما عندي شيء اخاف منه. احنا عندنا ضعف في موضوع الملف الخارجي، يعني الملف الخارجي صعب، يعني ممكن اكو منتخبات بالقوه تشارك لكن عندها قوه وعلاقات، هذا يعني هسه الحكم من وجهه نظر يعني انا ما اعرف يعني اذا كنت صائب او خائب بيها، ممكن ما احس قوتنا كاتحاد عراقي، ما اعرف بس هيك اعللها. بس يونس هذا يعني كذا مباراه. انا قصدي من الموضوع يعني اكو حالات مماثله صارت سابقا، تذكر بوقت تتذكرون حتى المنتخب السعودي من حصل على ظلم قامت الدنيا ولم تقعد، واعتذارات الاتحاد الاسيوي يعني كثير من الامور ممكن اعللها، ممكن انا غلطان ممكن صادق ما اعرف، لكن هاي مو اول مره خالد انت تعرف بها يعني صارت. ممكن يعني حكم النسيج باتجاه الاتحاد الاسيوي والعلاقات ممكن احنا ضعيفين به، ممكن انا اعللها هيك. زين انا بقول ما اعرف، انا ممكن ما اعرف صائب او لا، بس ما اعرف. كلامك صح لان انا شفت الحكم وكانه ببروده اعصاب وطلعوا بعض الناس دافعوا عنه وهذا، وكانه ماكو شخص ممكن يخاف منه يقول لك انا ممكن هذا يكتب بيه تقرير ياذيني، يعني حسيت هيك. انت تعرف هسه احنا بالعراق او بالدوريات المحليه اكو لجنه حكام واكو حكام واكو اتحاد واكو مسؤولين عليهم ومقيمين. انت من تشوف الحكم من يخاف من المقيم ماله او يخاف من اللجنه اللي موجوده مالته يحس بها باور، يحسب بها، بس ممكن بلحظه يعني حس ان الموضوع ما راح ياثر عليه. اول شيء احنا نقول ان الاردن يستحقون الفوز. لا انا ما قايل، احنا ما قايلين هاي الموضوع، هي كره قدم بالضبط، فيها فوز وفيها خساره. اثنين